Bonjour, mes élèves de première année baccalauréat sciences, option français. Dans cette séance vidéo, j'ai essayé de vous présenter la deuxième partie du deuxième chapitre, les principes stratigraphiques et l'établissement de l'échelle stratigraphique. On va passer au principe suivant et le dernier principe qui est le principe d'identité paléontologique. Et pour ça, on va exploiter les données de ce document-là qui est sous forme d'un exercice avec des questions. On va essayer de comprendre les données et de répondre à ces trois questions au-dessus. Bon, le tableau suivant représente la répartition stratigraphique, ou on peut dire aussi répartition géochronologique, et la répartition géographique de quelques fossiles de gisements de la DAF2. دونك هنا بالنسبه لهذا الجدول كيعطينا فكره على التوزيع الزمني تقدر تسميه لا ريبارتيسيون ستراتيغرافيك ولا تسميه ريبارتيسيون جو كرونولوجيك ولا لا ريبارتيسيون اون طون افيك لو طون. دونك اي لا ريبارتيسيون جيوغرافيك يعني التوزيع الجغرافي، يعني كنهضروا على اللوكال، على المكان ديال العيش ديال مجموعه من المستحدثات ديال طبيعه الحال الحوض ولا دابدون او لو باسان دو لا دابدون. دونك دون لي ريجيون R1 R2 R3 R4 في 4 ديال المناطق اللي هما R1 R2 R3 R4. Les régions R1, R2, R3, R4 sont très éloignées et présentent des conditions de sédimentation différentes. هذا معطى مهم كيقول بأن هاد 4 المناطق اللي بغينا ندرسوها أو اللي بغينا ندرسو المستحدثات اللي فيها هي متباعدة جدا بكيلومترات وتقدم أو تعطي مجموعة من الظروف أو تتميز بمجموعة من الظروف ديال الترسب اللي هي مختلفة. يعني الظروف اللي كاينة في R1 ماشي هي نفسها اللي كاينة في R2، ماشي هي نفسها اللي كاينة في R3، وماشي هي اللي كاينة في R4. دابا بالنسبة لو طابلو عندنا هنا لي فوسيل، قلنا 5 فوسيل F1 F2 F3 F4 F5. سي با بطبيعة الحال اوبليجي دو ليغ لي نون، يكفي انك تستخدم بطبيعة الحال هاد الرموز F1 F2 F3. بالنسبة للنوتيدانوس ميكرودون، اودونتاسبيس سبسترياتا، سكوالوس كريناتيدون، رومبودوس بانخورستيس ستي، اي عندنا غالكورينوس بيريوري. هادو الاسماء ديال هاد المستحدثات. حنا في الاجوبه على الاسئله ديالنا يكفي اننا نستعملوا غير الرموز F1 F2 F3 اشاره لهاد المستحدثات. بالنسبه للبارتي الاخرى ديال الجدول بطبيعه الحال عندنا لا ريبارتيسيون جو كرونولوجيك، يعني التوزيع الزمني في هاد الازمنه هادو بالاسماء. صافي كو سون دي زيتاج او اللي كتمثل مجموعه من التقسيمات الجيولوجيه الزمنيه للزمن الجيولوجي. عندنا بالنسبه لهاد لا ريبارتيسيون جو كرونولوجيك عندنا فيها جوج ديال الاحقاب. عندنا الحقب الثاني اللي هو السكوندير، بعض بطبيعه الحال الطوابق ديال السكوندير، وعندنا التختير يعني الحقب الثالث. بالنسبه للحقب الثاني واحد البارتي فيه كنسميوها الكريتاسي. الكريتاسي واحد المجال زمني في الحقب الثاني. هذا الكريتاسي يمكننا نقسموه مجموعه من لي زيتاج، مجموعه من تقسيمات زمنيه مصغره للزمن الجيولوجي اللي كنسميوها تورونيان، سينونيان، مايستريشيان. وعندنا الازمنه الاخرى ديال الحقب الثالث بالترتيب دائما مونتيان، طانيتيان، يبريسيان مع لوتيسيان. هاد الاسماء هادو فهي تشير الى حقب زمنيه، الى مدد زمنيه تنتمي الى الزمن الجيولوجي بالملايين السنين. هذه طبيعه الحال بالنسبه لهاد الاسماء هادو فهي مرتبه من القديم الى الاحدث. دونك هنا التورونيان هو اقدم واحد بالنسبه لهذا الجدول، تبعو السينونيان، المايستريشيان، مونتيان، طانيتيان، يبريسيان، لوتيتيان. بالنسبه للجهه الاخرى ديال الجدول كتعطينا لا ريبارتيسيون جيوغرافيك، التوزيع الزمني، عفوا التوزيع الجغرافي للمستحدثات في المناطق R1 R2 R3 R4. دابا بالنسبه لقراءه الجدول كيفاش. دونك الا جينا مثلا بالنسبه للمستحدثه الاولى فهي توجد في اي مكان، توجد في R1 فقط. يعني توجد لقيناها في لا ريجيون R1 وما كايناش في R2، ما كايناش في R3 وما كايناش في R4. هذا كيدل على حاجه. وبالنسبه للتوزيع الزمني ديالها فهي ظهرت اول ظهور ديالها على السطح ديال الكره الارضيه تم خلال السينونيان. يعني بانت هنا الظهور ديالها بان في البدايه ديال السينونيان، عاشت في المايستريشيان، في المونسيان، في الطانيتيان، في يبريسيان، وفي اخر يبريسيان انقرضت. يعني بانت هنا
وانقرضت هنا. فاش كنلقاو لي بلوس يعني راه كانت هذا الكائن راه كان متواجد، وفاش كنلقاو بطبيعه الحال بانه ما كاينش البلوس يعني كيعني بانه اختفى، والاختفاء ديالو يدل على انه قد انقرض على الساحه ديال الكره الارضيه. بالنسبه لاف 2 كذلك بدايه الظهور ديالها في الحقب الثالث خاصه في المونتيان، وبقات عايشه حتى لي بريسيان وانقرضت في النهايه ديال هذا الزمن هذا. بالنسبه لاف 3 وتتواجد في المناطق R1 R2 R3. بالنسبه لاف 3 فهي عاشت فقط يعني ظهرت في بدايه طانيتيان واختفت في نهايته، يعني بانت هنا عاش فقط غير في هذه الفتره في طانيتيان، ما كانتش قبل وانقرضت من بعد. دونك ولكن توجد في جميع المناطق. مشينا لإر لقينا فيها مساحة حتى ديال اف 3، مشينا لإر 2 كنلقاو فيه مساحة حتى في ار 3 في ار 4. بالنسبة لاف 4 اللي هي رومبودوس لقيناها فقط في واحد الزمن او في واحد ليطاج اللي هو الميستريشيان، اللي يعني كيعني انها بانت في البدايه ديالو وانقرضت في النهايه ديالو. ولكن بالنسبه للمكان ديال العيش لقيناها في ار 1 ولقيناها في ار 2، يعني ذات ظروف مختلفه. بالنسبه لاف 5 بانت في البدايه ديال الميستريشيان وانقرضت عند نهايه المونيتيان المونتيان المونتيان، وتعيش او لقيناها في بعض المناطق R1 R2 R3 وما لقيناهاش في R4. دونك هذا الطريقه ديال القراءه ديال الجدول. دابا نجيو لا كيسيون كومباري لا ريبارتيسيون ولا لي ريبارتيسيون جيوغرافيك اي جيوغرافيك دو F1 et F3. قال لنا غتحاول ديروا لنا واحد المقارنه ديال التوزيع الزمني جيوغرافيك مع التوزيع الجغرافي ديال المساحتين F1 et F3. ملي كنجيو ل F1 كنلقاو التوزيع الجغرافي ديالها او التوزيع الزمني اللي هو لا ريبارتيسيون جيوغرافيك كيفاش دايره. بانت في السينونيان وعاشت واحد المده طويله حتى اليبريسيان عاد انقرضت. صافي دونك عاش في واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ديال الطوابق فاش عاشت وانقرضت من بعد. بينما بالنسبة لإف 3 عاش فقط في واحد الطابق اللي هو طانيتيان، صافي عاش غير هنا فقط. بينما بالنسبة لا ريبارتيسيون جيوغرافيك لقينا بأن إف 1 متواجدة في ار 1، وبالنسبة لإف 3 متواجدة في جميع الأماكن في توت لي ريجيون في لي كات ريجيون اون جينيرال. دونك اش غنديرو كوم ريبونس؟ لا ريبونس على هاد لا كيسيون هادي تنقول بان لا ريبارتيسيون جو كرونولوجيك دو اف 1 اي لارج، واسعه او كبيره، ولا اي بلو غران. اي بلو غران يعني عشت بزاف، اي بلو غران comparativement à la répartition géochronologique de F3. Tandis que la répartition géographique بالنسبة ل F1 عاش غير في R1 تنقولو إلي إتخواط، يعني عاش في واحد المكان ضيق يتميز بظروف معينة بيان بريسي بطبيعة الحال. وبالنسبة ل F3 عاش في جميع لي ريجيون، يعني كتعيش في ظروف مختلفة، يعني أنها عندها واحد لا ريبارتيسيون جيوغرافيك كي لارج. صافي دونك نعاود بالنسبة ل F3 لا ريبارتيسيون جيو كرونولوجيك ديالها إلي كغون كبيرة، عاش بزاف. طوندي كو بالنسبه لاف 3 هي عاش غير في واحد الفتره زمنيه تنقولوا بان عندها اون بتيت ريبارتيسيون جيو كرونولوجيك. فاش كنهضروا على التوزيع الجغرافي كنلقاو بان اف عاش غير في واحد المنطقه معينه، منطقه، وتنسميو وتنقولوا بان عندها واحد لا ريبارتيسيون جيوغرافيك اتخوات يعني ضيقه، عاش في مكان محدد. بينما بالنسبه لاف 3 لقيناها في 4 ديال لي ريجيون. هادشي كيعني بان التوزيع الجغرافي ديالها فهو واسع، كتعيش في اماكن كثيره، واخا انها مختلفه من حيث الظروف ديال الترسب كما شاروا لنا في هذا المعطى او في الجمله الاولى ديال المعطيات. هذا بالنسبه للكيسيون الاول. الكيسيون الثاني ديتيرميني لاج غولاتيف دو 3 كوش. قال لك حدد العمر النسبي لثلاثه ديال الطبقات سي 1 سي 2 سي 3. طوندي كو ان سي 1 se trouve dans la région R1 et contient le fossile F1 مفهومه. دونك قالوا لنا هنا غتعطينا لاج العمر النسبي ديال الطبقه سي واحد، حيث ان السي واحد توجد في المنطقه ار 1 يعني لقيناها في ار 1 وتحتوي على المساحه اف واحد. هذا المساحه بالنسبه للسي 2 سو لوكاليز دون لا ريجيون ار 2 اي كونتيان لو فوسيل اف 4. بالنسبه للسي 2 فهي طبقه لقيناها في ار 2 وتحتوي على المساحه اف 4. اف 4 هي هذه رومبودوس. بالنسبة ل C3 se situe dans la région R3 et contient le fossile F4.
بالنسبة لهذه الطبقة الثالثة فهي توجد في المنطقة 3 وتحتوي على المساحة F4. دونك بالنسبة للعمر النسبي يعني كيقولوا لنا أين طابق فاش ترسبت بالضبط. صافي. فاش كنجيو مثلا للسي واحد، السي واحد لقيناها في R1. ما تيهمناش دابا التوزيع الجغرافي قد ما تيهمنا بطبيعة الحال التوزيع الجيوكرونولوجي، لأنه هو اللي مطلوب منا هنايا أننا نقارنوه ولا نعطيوه. دونك فاش كنرجعو مثلا للسي لإف واحد فهي عاشت من بداية الصينويان إلى نهاية يبريسيان، وهذا الشيء كيعني بأن عندها واحد المجال زمني واسع جدا. يعني ما نقدروش نقولوا هذه الطبقه السي واحد فين ترسبت بالضبط او في اين طبقه ترسبت. يعني تقدر تكون ترسبت هنا لان اف 1 عشت هنا، وتقدر تكون ترسبت في مايستريشيان حيث عشت هنا كذلك، تقدر تكون ترسبت في مونسيان، طانيتيان، يبريسيان. يعني عندنا مجموعه او خمسه ديال الاحتمالات مختلفين. ومادام ان عندنا خمسه ديال الاحتمالات ما عندناش شي طريقه ناكدوا نقولوا بانها راه ترسبت في المونسيان بالضبط ولا في الطانيتيان ولا في يبريسيان. دونك كوم ريبونس كنقولوا بان on ne peut pas donner une âge relative bien précis de C1. ما نقدروش نعتمدوا نقولوا بان C1 راه ترسبت في واحد الطبق معين. علاش؟ لان F1 عندها une grande répartition géochronologique. بالنسبه للسي 2 تحتوي على المساحة F4. فاش كنجيو ل F4 فهي عاش فقط في طابق واحد اللي هو المايستريشيان، وبالتالي فإن سي 2 فهي ترسبت خلال هذا الطابق هذا أو في هذا الزمن الجيولوجي اللي هو المايستريشيان. صافي. دونك العمر النسبي ديالها هو مايستريشيان. بالنسبة للسي 3 حتى هي تحتوي على F4 وتنقولوا بأنها حتى هي ترسبت خلال الطابق المايستريشيان او الزمن الجيولوجي المايستريشيان. مزيان. كملاحظه لقينا بان السي 2 مع السي 3 عاشوا او ترسبوا عفوا في نفس الحقبه الزمنيه او في نفس الطابق او في نفس المده الزمنيه الجيولوجيه، وتنقولوا بان عندهم نفس العمر. دونك استنادا لهذه الملاحظه هذه ممكن نقولوا عامه بان اي جوج طبقات تحتوي على جوج ديال المستحثات الاستراتيغرافيه او المستحثات اللي كتعطينا فكره على الزمن المحدد لطبقه معينه. الا كانت كتحتوي على نفس المستحثات نقول بان عندهم نفس العمر طبيعه الحال. مازال نشوفوا لينونسي ديال هذا البرانسيپ هذا طبيعه الحال. وفي الاخير peut-on qualifier F3 de fossile de facier? Justifiez votre réponse. هنا قبل ما نقولوا واش مستحثه F3 اللي هي هذه عاش في الطانيتيان ولقيناها في 4 ديال لي ريجيون ديفيرونت، واش ممكن نعتبروها كوم مستحثه سحنيه فوسيل دو فاسي ولا لا؟ قبل ما نقولوا نجاوبوا على السؤال خصنا نعرفوا بعدا اشنو هي فوسيل دو فاسي. فوسيل دو فاسي سي توت فوسيل كي نو دون اون ايدي سور لي كونديسيون دو سيديمونطاسيون dans un milieu donné. دونك المستحثه السحنيه هي اي مستحثه الا شفناها ولقيناها كنعرفوا الظروف ديال الترسب ديال واحد المنطقه معينه. صافي. يعني الشرط ديالها هو باش تكون فوسيل دو فاسي خصها تكون كتعيش في واحد المنطقه محدده بظروف محدده. صافي. دونك الا جينا لاف 3 فين عاشت هي؟ لقيناها في ار 1 ولقيناها في ار 2 ولقيناها في ار 3 ولقيناها في ار 4، علما ان هذه المناطق كلها ب4 عندها ظروف مختلفه. هادشي كيعني بان اف 3 ما كتعطيناش فكره على ظروف معينه. ار 1 عندها ظروف معينه، ار 2 عندها ظروف معينه، ار 3 كذلك، وار 4 ما نقدروش نقول بان عاش في الظروف ديال ار 1 ولا عاش في الظروف ديال ار 2 ولا عاش في الظروف ديال اف 3. دونك هي كتعيش في الظروف او في جميع الظروف كما كانت هذه الظروف هذو كتعيش فيها. دونك هي ما كتعطيناش فكره على ظروف معينه، وبالتالي اف 3 ني با اون فوسيل دو فاسي، ليست مستحثه سحنيه. لا جوستيفيكاسيون de votre réponse, on dit que ce fossile il a vécu dans des différentes régions à des conditions différentes. ولا غنقولوا باختصار il a une grande répartition géographique. عندها واحد التوزيع جغرافي اللي هو واسع. نزيدو نقراو الاجوبه كيفاش غتكتب واخا انا اللي قلنا اورالمون. Pour la première question, la comparaison de la répartition chronologique et la répartition géographique de F1 et F3. Pour F3, possède une grande répartition géographique, تعيش في مختلف المناطق الجغرافية, on le trouve dans toutes les régions étudiées, et une faible extension dans le temps يعني امتداد ضيق أو ضعيف عبر الزمن. يعني عاش في واحد الحقبة زمنية معينة. Elle a vécu uniquement pendant le Tanitian, عايشة فقط غير في الطانيتيان. صافي. Tandis que بالنسبة لإف1 se caractérise par une répartition géochronologique plus importante que celle de F3, mais sa répartition géographique est plus faible. Donc إلا قارنا بالنسبة لإف1 عندها واحد la répartition géochronologique كبيرة، géochronologique يعني عاش في أزمنة مختلفة،
مقارنة مع اف 3 اللي عاش فقط غير في طانيتيان. مي العكس عاود ان اف 1 عندها اون ريبارتيسيون جيوغرافيك بلو فيبل كومباراتيفمون اف 3. هذه مقارنة بطبيعة الحال بهذا الشكل هذا، او التعبير بطبيعة الحال ممكن ديروا التعبير ديالكم الخاص. دوزو لا ريبونس ا لا دوزيام كيستيون. قالوا لنا هنا on ne peut pas déterminer avec précision l'âge de la couche C1. بالنسبه للسي 1 ما يمكنش نحددوا واحد العمر نسبي محدد. علاش؟ لانه بو اتر عايشه بطبيعه الحال في الزمن اس. الا رجعنا بالنسبه لهاد الحروف هادو راه كاينين في الجدول باش ما نقولها. بالنسبه لاس يعني السينوريان، ام او مايستريشيان، مونسيان ام او، تانيتيان تي و في يبريسيان، وبالنسبه لال لوتيتيان. صافي دونك باش نعرفوا هاد الازمنه وهاد الرموز اش كيعنيو، بدل ما نكتبوا هادوك الاسماء كنكتبوا فقط غير هادوك الحروف بين قوسين. دونك هنا كوم دوزيام ريبونس سي دو اي بو اتر اللي عايشه في الصالينيان ولا في المايستريشيان ولا في الطانيتيان ولا في يبريسيان. car le fossile F1 contenu dans cette couche a vécu pendant toutes ces époques. يعني ان هاد المستحثه اللي كتكون او اللي لقيناها في السي واحد عاش في هاد الحقب الزمنيه او في هاد لي زيتاج بطبيعه الحال اللي كتعطينا فكره على ازمنه جيولوجيه مختلفه. بينما بالنسبه للسي 2 والسي 3 او لو ميم اج عندهم نفس العمر النسبي اللي هو المايستريشيان. car ces deux couches contiennent le fossile F4 يعني تحتوي على نفس المستحثة ومستحثة عاش في واحد الفترة معينة اللي هي المايستريشيان. وبالتالي السي 2 مع السي 3 او لو ميم اج يعني عنده نفس العمر بطبيعة الحال. لو فوسيل F4 qui a vécu uniquement pendant cette époque يعني عايشة فقط في هذه الفترة الزمنية اللي هي المايستريشيان. هذا كجواب على السؤال الثاني. بالنسبة للسؤال رقم 3 F3 n'est pas un fossile de faciès car elle a vécu dans des régions qui possèdent des conditions de sédimentation différentes. F3 ما يمكنناش نعتبروها مستحثة سحنية فوسيل دو فاسيي. علاش؟ لأنها عاشت في مناطق اللي كتميز بظروف ترسب اللي هي مختلفة. سي بيان. دونك انطلاقا من هذا الجدول هذا يمكننا نصنفوا المستحثات يمكننا نصنفوها لجوج ديال الاصناف، وغادي نعرفوا هاد المستحث كيفاش نقدروا نديروا ونصنفوهم بالاعتماد على هذا لو دوكيومون اللي هو لو دوكيومون 7. بالنسبه لو دوكيومون 7 اش كيقول؟ لي تريلوبيت هذا اسميه ديال المستحثه. هذه تريلوبيت هي هذه اللي عندنا في الصوره في الاسفل. تريلوبيت عقلوا عليهم لانهم ضروري تعقل على الشكل ديالهم وكذلك على السميه ديالهم لان ما تحتاجوهم بطبيعه الحال في الامتحانات. دونك لي تريلوبيت سون دي زانيمو ماران فوسيل، هي عباره عن كائنات بحريه مستحاثيه يعني كتعيش في وسط بحري. فاش كانت كتعيش راه كانت كتعيش في البحر. ايون اون غروند اكستونسيون جيوغرافيك. فاش نقولوا بان عندها اون غروند اكستونسيون جيوغرافيك يعني ما كتعيش في ظروف محدده، فين ما تحطات في وسط بحري كتعيش في اعماق كبيره، تعيش في اعماق ضعيفه اكسيتيرا. ايلون فيكو اونيكمون بوندون لير بريمير، ولكن عاشت فقط في الحقب الاول. هي كتميز الحقب الاول، والحقب الاول الزمن الجيولوجي ديالو ما بين ناقص 540 مليون سنه حتى ناقص 250 مليون سنه. هذا المجال ديال الحقب الاول يمتد من ناقص 540 حتى ناقص 250 مليون سنه. سي بور سولا كون لي زوتيليز دون لا داتاسيون. داكشي علاش كنستغلوها في تحديد الزمن، لا داتاسيون اي لا ديفيزيون دو سيت اير جيولوجيك، وفي التقسيم ديال هذا الحقب الاول. هذا بالنسبه للمعطيات الاولى اللي خصكم تعقلوا عليها، بان التريلوبيت كتميز الحقب الاول، والحقب الاول طبيعه الحال ما بين ناقص 540 حتى ناقص 250 مليون سنه. وبها يمكننا نعتمدوا عليها في التاريخ ديال الطبقات الجيولوجيه، وكذلك في التقسيم ديال هذا الحقب الاول. بالنسبه لزامونيت امونيت هي هذه، لاحظوا الشكل ديالها ما يتنساش، الشكل حلزوني بطبيعه الحال امونيت، ولكن القطر ديالها يقدر يوصل حتى لمتر. دونك لامونيت سون دي سيفالوبود ماران فوسيل، حتى هي عباره عن كائنات بحريه مستحاثيه. او لي زوتيليز بور لا داتاسيون اي لا ديفيزيون دو لير سكوندير، كنستعملوها في التوزيع او في التاريخ والتقسيم ديال الزمن او ديال الحقب الثاني. والحقب الثاني يمتد عند نهايه الحقب الاول اللي هي ناقص 250 مليون سنه حتى ناقص 65 مليون سنه. كار ايلون اكزيستي اونيكمون بوندون سات تير، لانها تعيش فقط في هذا الحقب. يعني ان ليزامونيت كتميز الحقب الثاني، تريلوبيت كتميز الحقب الاول، لامونيت كتميز الحقب الثاني. الصفات اللي كتشارك هاد الجوج ديال المستحدثات شنو هي؟ انهم بجوج بهم عندهم ان غروند اكستونسيون جيوغرافيك
وعندهم اون فيبل اكستنسيون جيوكرونولوجيك، عندهم توزيع جغرافي واسع، يعني كيعيشوا في جميع الظروف تقريبا في الوسط البحري، ولكن عندهم واحد الحقبه زمنيه محدده كيميزوها. لي تخربيط كيميزوا الحقب الاول، وبالنسبه لي زامونيت كيميزوا الحقب الثاني. بالنسبه لفينيستيلا، فينيستيلا هي هذه الشكل ديالها بطبيعه الحال. est un animal fossile constructeur des récifs coralliens. هي عباره عن واحد الكائن فوسيل، كائن حيواني مستحثي، باني للشعب المرجانيه، هو اللي كيبني لنا الشعب المرجانيه. الشعب المرجانيه واحد النوع ديال الصخور بطبيعه الحال. elle a vécu pendant l'ère primaire، هي عاش في الحقب الاول فين؟ au milieu marin، في وسط بحري مالو peu profond، يعني moins de 100 متر، et caractérisé par des eaux pures et tièdes. يعني اش ان هذا المستحثى او هذا الكائن هذا باش يعيش خصو يعيش في واحد الظروف اللي هي محدده، عمق ضعيف، ضروري خصو يكون العمق ضعيف، قل من 100 متر. الا كان العمق اكثر من 100 متر ما يمكنلاش تعيش فيها بطبيعه الحال. كاركتيريزي باغ دي زو بيور، اللي كتميز بواحد المياه اللي هي خالصه ونقيه، دونك الا كانت ملوثه ما يمكنش تلقاها. وخص الماء كذلك يكون تييد، يعني يكون دافئ، الحراره ديالو بين 25 حتى 29 درجه. الا خرجتي في هذا المجال هذا، هذا الكائن ما يقدرش يعيش. اش كتلاحظوا بالنسبه لهذا النوع هذا؟ هذا النوع يعيش في ظروف معينه، يعني خصو دي كونديسيون بيان بريسي. وبالتالي بالنسبه لهذا الفوسيل هذا يمكن تعطينا فين ما لقيناها تعطينا فكره على الظروف ديال الترسب، ولكن ما يمكنناش نستغلوها في التاريخ الزمني. دونك باستغلال هذه المميزات ديال هذه المستحدثات يمكننا نميزو او نقسمو لي فوسيل. لي فوسيل سون دي ريست، هذا كوم ديفينيسيون. لي فوسيل سون دي ريست ou empreintes d'êtres vivants conservés dans les roches sédimentaires. بالنسبة للفوسيل أو المستحدث فهي عبارة عن بقايا أو بصمات أو آثار الكائنات الحية المحتفظ بها في الصخور الرسوبية. صافي، هذا كتعريف. ويمكننا اون بو ديستانغي اونتر دو تيب دو فوسيل. قلنا لي فوسيل ستراتيغرافيك، لاحظوا السميه ديالها فوسيل ستراتيغرافيك، وقلنا لا ستراتيغرافي راه كنعتمدوها في التاريخ، وبالتالي هي مستحدثات يمكن الاعتماد عليها في التاريخ، كوم لي تريلوبيت اي لي زامونيت، كثلاثية الفصوص مع الأمونيتات. sont des fossiles ayant une grande extension géographique et une faible extension géochronologique. بالنسبة لهذه المستحدثات الاستراتيغرافية عندها خاصيتين أساسيتين. اشنو هما؟ une grande extension géographique، يعني عندهاش مشكل هي في ظروف الترسب، كتعيش في أي ظرف كما كان. et une faible extension géochronologique، يعني كتميز واحد الحقبة زمنية محددة. صافي. et l'on permet، والدور ديالها et l'on permet de dater les couches sédimentaires dans lesquelles elles se trouvent، وتمكننا من تاريخ الطبقات الرسوبيه اللي كنلقاوها فيها. يعني مثلا الا لقينا التخيلوبيت في واحد الطبقه تنقول بان الطبقه راه ترسبت خلال الحقب الاول، الا لقينا فيها لامونيت كنقول بانها ترسبت في الحقب الثاني. دونك لي فوسيل دو فاسيل، المستحدثات السحنيه اللي قلنا كتعطينا ظروف على فكره على الظروف ديال الترسب، كوم لو فينيستيلا permettent de se renseigner sur le milieu et les conditions de sédimentation. كتمكننا اننا ناخذ معلومات على الوسط والظروف ديال الترسب. des roches dans lesquelles on les trouve، كتعطينا فكره على الوسط وكذلك ظروف ترسب في واحد ديال الطبقات اللي لقيناها فيها. اي سو كاركتيريز بار، باش كتميز هذا النوع ديال الفوسيل دو فاسيل، فوقاش نقدروا نقول بان ان فوسيل ان فوسيل دو فاسيل؟ الا كانوا عندنا جوج ديال لي كاركتيرستيك كذلك، اللي هما اون فيبل اكستنسيون جيوغرافيك، كتعيش في واحد المنطقه معينه بظروف معينه، اي اون غروند اكستنسيون جيوغرافيك، وتوزيع زمني اللي هو واسع ما كنعرفوش امتى او فين بطبيعه الحال ممكن ترسب هذه الطبقه، لانها تقدر تكون عاش في احقاب مختلفه، مثلا في الحقب الثاني والاول، ولا الحقب الثاني والثالث اكسيتيرا. صافي. دونك هادو الخاصيات ديال المستحدثات ديالنا، هادو التعاريف ديالنا اللي بغينا نعرفوها. الفوسيل دو ستراتيغرافيك سو سون دي فوسيل ayant une grande extension géographique et une faible extension géochronologique, on les utilise dans la datation relative. بالنسبة les fossiles de facier sont des fossiles ayant une faible extension géographique et une grande extension géochronologique. On les utilise pour déterminer le milieu et les conditions de sédimentation d'un milieu donné. مزيان، d'une couche données, etc. هادشي اللي كاين بالنسبة البرانسيب دي دونسيتي باليونتولوجيك. بالنسبه لينونسي ديالو، لينونسي دو برانسيب دي دونسيتي باليونتولوجيك، يعني القانون او النص ديالو اش كيقول؟ دو كوش ايون لي ميم فوسيل ستراتيغرافيك، جوج ديال الطبقات اللي عندهم نفس المستحدثه الاستراتيغرافيه، ماشي فوسيل دو فاسيل. فوسيل دو فاسيل ما كنعتمدوش عليها في التاريخ، فوسيل ستراتيغرافيك. الا لقينا جوج طبقات فيهم نفس المستحدثه الاستراتيغرافيه، مثلا لقينا فيها تريلوبيت ولا لقينا فيها امونيت، سون كونسيديري كوم ايون لو ميم اش، كنعتبروها بان عندهم نفس
العمر. مزيان. دونك الا خدينا جوج طبقات واخا يكونوا السحان ديالهم مختلفين، لقيناهم لقيناها كتحتوي على نفس المستحدثات الطبقاتيه، ستراتيغرافيك، في هذه الحاله تنقولوا بان عندهم نفس العمر. دونك هذا لينونسي خصو يتحفظ بطبيعه الحال ويتخاد باركور ويتفهم، هذا هو الاساسي بطبيعه الحال. سي بيان. دونك اون ا تيرميني بالنسبه لي برانسيب ستراتيغرافيك. احنا كملنا لي برانسيب ستراتيغرافيك. ندوزو دابا لواحد لو تيرم اخر، او ندوزو دوطخ تيرم، ندوزو لو سيكل سيديمونتير، الدوره الرسوبيه، اي لي شي ستراتيغرافيك والسلم ستراتيغرافي. نبداو بواحد المصطلح، واحد لو تيرم اللي هو لو ستراتوتيب. هاد لو ستراتوتيب خصنا نعرفو واش كيعني والمميزات ديالو، خصو يتحفظ كون تيرم بدا غيتطرف. لو ستراتوتيب اون ريفيرونس ستراتيغرافيك مونديال، عباره عن واحد المرجع زمني عالمي كيتعتمد على الصعيد العالمي بطبيعة الحال. La colonne stratigraphique ci-dessous présente les caractéristiques et les limites de Pléon-Sbachien. Donc بالنسبة للكولون ستراتيغرافيك اللي غنشوفوه واحد شوية دابا، كيعطينا دي كاركتيرستيك، مميزات مع الحدود ديال البليون سباشيان. البليون سباشيان هو عبارة عن ستراتوتيب. Il s'agit d'un stratotype qui définit un étage اللي كيعطينا فكرة على طابق دو ميم نون اللي كياخد نفس السمية. ديتيرميني لي ديفيرونت كاركتيرستيك دو سو كولون. ها الكولون ديالنا. دونك فاش كنقولو ستراتوتيب فهو اول حاجه بالاعتماد على هذا الكولون هو مجموعه من الطبقات. عقلوا عليها، سي ان انسومبل دي كوش ولا اون سيكونس دي كوش، يعني متتاليه ديال الطبقات متراكبه بطبيعه الحال. دابا خصنا نعرفوا المميزات ديالها. فوقاش كنقولوا بان هذه مجموعه الطبقات عباره عن ستراتوتيب، خصها تكون اول حاجه محصوره ما بين دو لاكون. دونك انا لاحظوا السهم هنايا، هاد السهم كيحدد لنا الطبقات اللي ممكن نعتبرها ستراتوتيب اللي هو البليون سباشيان. شحال من طبقه فيه؟ واحد، جوج، ثلاثه، اربعه ديال الطبقات. هاد الطبقات ما كتميز. اول ميزه كتبان لنا من هاد الشكل هذا انها محصوره ما بين جوج ديال الحوايج. اشنو هما؟ ما بين جوج ديال لي لاكون او فجوتين، محصوره ما بين جوج ديال الفجوات. صافي. اشنو هي اللاكون؟ اللاكون هي البلاصه او الحدود اللي كتكون ناقصه فيه واحد الطبقه. يعني منطقيا على الورق خص واحد الطبقه او مجموعه من الطبقات تكون هنا قبل ما ترسب الشيست فيتي. يعني غترسب الكغي، خص ترسب موراها مجموعه من الطبقات عاد باش ترسب الشيست فيتي. ولكن في الواقع لقينا بان الشيست فيتي ترسبت مباشره على الكغي، كيعني اش؟ بان دوك الطبقات اللي كاينين بيناتهم راه غايبين. صافي. الغياب ديال الطبقات كنسميوه لاكون او فجوه. دونك عندنا غياب طبقات هنا وعندنا غياب طبقات في هذا الحد. دونك مجموعة الطبقات اللي محصورة ما بين جوج ديال الحدود فيهم غياب ديال الطبقات، هادوك ممكن نعتبرهم ان ستراتوتيب الى استجبوا لمجموعة من الشروط الاخرى. دونك هنا اول شرط هي انها خصها تكون محصورة ما بين جوج ديال لي لاكون. ثاني شرط الى لاحظتوا مثلا بالنسبة للترسب ديالها فهي اوريزونتال، كلها افقية، ما مايلة ما مطوية، وبالتالي اون سامبليسيتي دو سيديمونطاسيون، يعني الترسب ديالها بسيط عادي جدا. صافي. وثاني حاجه او ثالث حاجه انها ما خضعت لحتى شي ديفورماسيون، نو سوبي اوكين ديفورماسيون تكتونيك، ما مشوهه، يعني ما فيها لا كسر، ما فيهاش فالق، وما فيهاش طي، ما مطويه ما مهرسه. صافي. اون بلوس دو سا خصها تكون غنيه بالمستحدثات الاستراتيغرافيه البحريه، لا ريشيس اون فوسيل ستراتيغرافيك ماران. علاش المستحدثات البحريه بالضبط؟ لان المستحدثات البحريه غالبا ما كتكون من النوع الجيد. فاش كنكون من النوع الجيد يعني كتلقى مستحدثه فيها صوره ديال الكائن كامل، كتعطينا فكره على الجسد ديال الكائن كامل، ما مهرسه، ما حتى شي حاجه، ما ناقصها حتى شي طرف، تلقى كائن كما خديتيه وحجرتيه. صافي. مزيان. دونك نحاول نشوفوا دوطخ بطبيعه الحال كاركتيرستيك في لا ريبونس على لي كاركتيرستيك دو ستراتوتيب. الا بغينا نعرفوا لو ستراتوتيب نقدروا نعرفوه بهذه الجمله هذه: ان ستراتوتيب est un ensemble des couches sédimentaires. عقلوا عليها، هاد الديبار ديال هاد الجمله هذه مهم جدا. لو ستراتوتيب ولا ان ستراتوتيب est un ensemble des couches sédimentaires qui présente plusieurs caractéristiques parmi lesquelles. دونك ستراتوتيب او التشكيله النمطيه هي مجموعه من الطبقات الرسوبيه اللي كتميز او اللي كتعطينا او اللي كتميز مجموعه من الخاصيات باغمي لي كاين من بينها. ماشي هادشي كامل اللي كاين، ماشي راه هادشي اللي كاين وحدين اخرين، ولكن حنا غادي نذكروا بعض منها. لا سامبليسيتي دو ميليو دو سيديمونطاسيون،
تكون مترسبات في واحد الوسط اللي هو بسيط، يعني ترسب عادي بسيط اوريزونتال باراليل اكسيتيرا. لابسونس دي ديفورماسيون تكتونيك بمهرسه مطويه. لا ريشيس اون فوسي ستراتيغرافيك ماران تحتوي على عدد كبير من المستحدثات الاستراتيغرافيه البحريه. لوموجينيتي دي فاسيي، يعني كل طبقه كتلقى فيها نفس السحنه من الراس للراس. الا قلتي مثلا كالكير، يعني غتلقى على اليمين راه كالكير، وعلى اليسار ديال الطبقه راه كالكير، وفي الوسط ديال الطبقه كالكير، كتلقى نفس المكونات على طول الطبقه. ليميت فاصله ديستانغي، وجوج الحدود اللي سهل اننا نميزوها، يعني غتكون محصوره بين جوج ديال الحدود اللي هي سهل انها تميز. وغالبا il s'agit le plus souvent de discontinuité de sédimentation comme les lacunes. غالبا خصها تكون محصوره ما بين جوج ديال لي لاكون مفهومه. دونك هذا التعريف ديال ستراتوتيب. ندوزو ليطاج. ليطاج كتعريف ديال ليطاج اللي هو مهم او الطابق بالنسبه للزمن الجيولوجي. ليطاج est une unité chronostratigraphique، هي مجموعة من الطبقات اللي كتعطينا فكرة على حقبة زمنية معينة. unité chronostratigraphique، مجموعة طبقات كتعطينا فكرة على الزمن الجيولوجي. auquel correspond une unité géochronologique اللي كتكون متناسبة بطبيعة الحال مع واحد الوحدة زمنية appelée âge dont la durée varie entre 3 millions d'années et 10 millions d'années. مثلا فاش كنقول مثلا باليون سباشيان هي مجموعة من الطبقات اللي شفناها في هذا القرون هذا السابق صافي. هذوك الطبقات براسهم بأربعة أو بخمسة، شحال لقينا هنا هاد الطبقات بطبيعة الحال: المارن دو كالكير، المارن اي كالكير، مارن فويتي، مارن ا إليمون اوفال، لي غري. يعني عندنا أربعة ديال الطبقات. هاد أربعة الطبقات كتسمى ستراتوتيب حيت فيها هادوك المميزات والخاصيات اللي ذكرنا عليهم. هادو ترسبوا في واحد الحقبة زمنية معينة، يعني غادي ناخدو الترسب ديال أول طبقة اللي هي المارن كالكير إلى نهاية الزمن اللي ترسبت فيه لي غري. هاد مجموعة الطبقات أو هاد المدة الزمنية فاش ترسبوها الطبقات كاملين كتسمى بطبيعة الحال ايطاج صافي. تقول بان ليطاج هو مثلا مايستريشيان. مايستريشيان سي ان ايطاج. مايستريشيان سمينا هذه الحقبه الزمنيه فاش ترسبت هذه الطبقات باربعه مايستريشيان. وهذا المايستريشيان شحال من سنه شحال من مليون سنه فيه؟ الملايين ديال السنين ديالو ما بين 3 ديال المليون سنه حتى 10 مليون سنه. مثلا تنقول بان هذا الاستراتوتيب بدا الترسب ديالو في ناقص 80 مليون سنه، وسالا مثلا في ناقص 70 مليون سنه صافي. يعني شحال من عدد ديال الملايين السنين بيناتهم؟ من ناقص 80 حتى ناقص 70 عندنا 10 الملايين السنين. هذيك ال 10 الملايين السنين هي اللي كتسمى اج. لاج هي 10 الملايين السنين، وليطاج هي المايستريشيان اللي كيمتد من ناقص 80 حتى ناقص 70، وستراتوتيب هي المجموعه الطبقات اللي ترسبت في هذا الزمن هذا او في هذه المده الزمنيه. مزيان. دونك هادشي اللي مكتوب هنا بطبيعه الحال، وحاولنا اننا نشرحوه على قدر المستطاع. L'échelle stratigraphique comprend une succession d'étages. Chacun d'eux a été défini à partir d'un stratotype donné. وبالنسبة للشيء stratigraphique أو السلم الاستراتيغرافي فهو يتكون من متتالية من الطوابق، وهذوك الطوابق كاملين حددناهم اعتمادا على ان ستراتوتيب، يعني على مجموعة من الطبقات اللي كتميز بهذه الخاصيات هذو صافي. كان عندنا المايستريشيان، كان عندنا التورسيان، كان عندنا اكسيتيرا. مزيان. هذا مصطلح اخر نتمنى انه تكونوا فهمتوا شنو هو لو ستراتوتيب ولا وليطاج. ليطاج هو لونيتي كرونوستراتيغرافيك اسونسيال دو ليشي ستراتيغرافي، هي الوحده الزمنيه الاساسيه. ليطاج للتقسيم الزمن الجيولوجي. عفوا. دابا ندوزو لواحد لو تيرم اخر اللي كنسميوه لا بيوزون. لا بيوزون او المنطقه الاحيائيه. لا بيوزون كوم ديفينيسيون اون سوب ديفيزيون بيوستراتيغرافيك فين دو ستراتوتيب، يعني ستراتوتيب براسو يمكننا نقسموه لعدة مجالات زمنية مصغرة. هذيك العشرة المليون سنة ولا 3 المليون سنة يمكننا كذلك نقسموها بالمليون ولا بمليون ونص ولا 0 شي حاجة مليون سنة، يعني نقسموها لتقسيمات اللي هي مصغرة، وهذيك التقسيمات المصغرة كنسميوها بيوزون. غير من السمية ديالها بيوزون منطقة إحيائية. فاش كتلقى هذا الترم بيو يعني كيعني بأننا كنبازيو على الكائنات الحية باش أننا نقسموا ستراتوتيب. وبالنسبه للكائنات الحيه اللي غنستعملوها هي البقايا ديالها بطبيعه الحال، يعني كنهضروا على الفوسيل الجمال جيولوجي لو باسي، يعني لا بد غادي نعتمدوا فقط غير على الاثار والبقايا ديال الكائنات الحيه باش اننا نقسموا لو ستراتوتيب. نقراو شنو كاين هنا بالنسبه للمعطيات باش نفهموا شنو هو ستراتوتيب ومن بعد نعطيكم فكره مبسطه. لي فوسيل شونج دو لو طون. هذه اول خاصيه، ان المستحدثات كتغير عبر الزمن، كيتبدل الشكل ديالها. دوك الكائنات كيتبدل الشكل ديالهم واخا هو نفس النوع،
وانما كيتبدل الشكل ديالها عبر الزمن. اون بو لي زوتيليز كوم كرونومتر، نقدروا نستعملوها كمثلا chronomètre بطبيعة الحال لقياس الزمن. Une formation lithostratigraphique peut être subdivisée à partir des fossiles en couches biostratigraphiques بيوزون ayant le même contenu fossile. دونك بطبيعة الحال بالنسبة لهذا الاستراتوتيب باش نقسموه خصنا نعتمدوا على المساحتات اللي كتحتويها، وهاد المساحتات الشرط ديالها انها تكون كتنتمي لنفس النوع ميم فوسيل بطبيعة الحال. دابا comme définition, une biozone est une division de base biostratigraphique، يعني عبارة عن تقسيم زمني يعتمد على المحتوى ديال الكائنات او المساحتات اللي كاينه، المساحتات الاستراتيغرافيه اللي كاينه في الطبقات. فوندي كيتميز او كيعتمد على اش سور لاباريسيون او لا ديسباريسيون ديسبيس. دونك لا بيوزون كوم ديفينيسيون، لا اون بيوزون ايت اون ديفيزيون، هي تقسيمه كتبازي على المساحتات وكتعتمد على لاباريسيون الظهور ولا لا ديسباريسيون الغياب ديال واحد ليسبيس او واحد النوع. النوع مثلا كنقولوا امونيت، ظهور الامونيت او غياب الامونيت يعني ممكن نعتبروه او نعتمدوها باش نقسموا هاد لو ستراتوتيب لواحد المجموعه من لي بيوزون. ليماج سي كونتر هي هادي، ليماج سي كونتر représente ان ستراتوتيب، كتبين لنا واحد الستراتوتيب اللي هو مجموعه من الطبقات صافي. ان ستراتوتيب هيستوريك دو تورسيان اللي هو التورسيان، كنا شفنا سابقا الباليونسباشيان، دابا تورسيان. Dans les espèces d'ammonites subdivisent cet étage en plusieurs biozones. فهاد التورسيان اعتمدنا على لي زامونيت باش انا نقسموه لمجموعه من لي بيوزون. لو تورسيان سيتون دو، هاد التورسيان المده الزمنيه ديالها شنو هي؟ من ناقص 186 مليون سنه حتى ناقص 179 مليون سنه. سو ستراتوتيب كومبرون 27 unité. بالنسبه لهاد الستراتوتيب كيتكون من 27 وحده biostratigraphique اللي هي البيوزون appelée horizon caractérisée par une association phonique homogène. لاحظنا بالنسبه للمساحتات اللي عندنا في هذا الاخر اللي لقيناهم في هذا التورسيان، المساحه ديال الامونيت رقم 1 مع المساحه ديال الامونيت رقم 2 كاين اختلاف بيناتهم طبيعي في الشكل. الشكل عامه فهي حاله زوني، ولكن بالنسبه للتفاصيل ديال الشكل ديال هاد القوقعه هذه كنلقاو بانهم مختلفين، وكنقولوا بان هاد المساحتات مالهم انهم تطوروا. هذه مثلا كانت في الاول عاشت في واحد الحقبه زمنيه، من بعد تطورات ولات بحال هذه تبدل الشكل ديالها، وبالتالي هذه غتختفي وغتكون هذه بلاصتها. وبالتالي هذا النوع او هذا الشكل كيميز واحد الزمن معين، وهذا النوع كيميز الزمن الموالي له، لان هذه تطورت لهذه. من بعد جوج كتطور ثلاثه، دونك الا تطورت لثلاثه يعني هذا الشكل غادي يختفي ما يبقاش، وغادي يبقى لنا غير هذا الشكل هذا. دونك هذا الشكل كيميز واحد الحقبه زمنيه معينه، وهذا الحقبه الزمنيه المواليه. ثلاثة كتحول كتولي على شكل 4، دونك 3 غتختفي وغتبقى لنا 4، و3 كانت كتميز واحد الحقبة و4 كتميز واحد الحقبة أخرى. دونك بالاعتماد على التطور هذا يمكننا نقسموا ستراتوتيب لمجموعة من التقسيمات المصغرة. دونك هذه صورة مثلا كتبين مختلف أنواع أو الأشكال ديال المساحتات. مثلا إلا خدينا بالنسبة لهذا الشكل هذا فهما سوسون دي تريلوبيت، هادو 3 سوسون دي تريلوبيت، يعني عبارة عن ثلاثية الفصوص، عندنا 5 فيهم. دونك إلا لاحظنا هذه القديمة هي ثلاثية فصوص كيفاش دايرة، représente plusieurs cils. لي سيل بطبيعة الحال والأهداب اللي كتسبح بها في الماء، صافي كاين فيها بزاف متعددات، نقولوا حنا بحال متعددات الأهداب. بينما هذه تطورت لهذه، اشنو تبدل؟ الشكل عامة هو ثلاثية الفصوص، الفصل الأول الفصل الثاني الفصل الثالث، حتى هذه فيها 3 الفصوص، الفصل الأول الفصل الثاني الفصل الثالث، ولكن هذه فيها غير 2 سيل 2 فلاجيل اللي هما كبار وكتسبح بهم. هذه اختفت وبنت هذه بلاصتها. دونك هذه كتميز واحد المادة زمنية من البداية ديال الظهور ديالها إلى اختفائها، هذاك مجال زمني معين، مثلا عاش 1 مليون سنة. من بعد بنت هذه بلاصتها، وهذه غتبدا تعيش واحد المده زعما مليون ونص مثلا. دونك هذه كتميز المليون الاولى، وهذه كتميز مليون ونص اللي جايه موراها. هذه عاود تحولت لهذه، وهذه عاش واحد المده زمنيه معينه كتميز واحد الحقبه زمنيه، وهذه كذلك، وهكذا دوالي. دونك الا جينا بالترتيب هذه تبدلات تطورات ولات هذه، وهذه تطورات لهذه، وهذه تطورات لهذه، وهذه تطورات لهذه. هاد التقسيمات هادو او التطور هذا اللي كاين في هذه الحاله هذه كيخلينا اننا نقسموا ستراتوتيب الى مجموعه من لي بيوزون. سي بيان.
نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. D'après l'image, on constate que l'étage torsien est subdivisé en plusieurs biosons selon l'apparition et la disparition des espèces d'ammonites. Donc torsien قسمناه بالاعتماد على الظهور وغياب مجموعة من الأنواع ديال لي زامونيت. دونك ليطاج بو إتر سوبديفيزي أون بيوزون، دونك وبالتالي فالطابق أو ستراتوتيب نقدروا نميزوه أو نقسموه لمجموعة من المناطق الإحيائية. اي شاك بيوزون اي فورمي باغ دي سترات، وكل بيوزون كيحتوي على مجموعة من الطبقات. دونك ليكيل اون رونكونتر اون فورم فوسيل كاركتيرستيك اللي كنلقاو فيه واحد النوع ديال لي فوسيل مميزة لهذوك الطوابق، سو كي بيرمي ديتابليغ دي فان سوبديفيزيون جو كرونولوجيك، واللي كتمكننا اننا نديرو تقسيمات مصغرة لي ستراتوتيب ولا ليطاج. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو هذا. على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.